السلام عليكم اصدقائي، شلونكم؟ شخباركم؟ اليوم عندنا شرح جديد وفيديو جديد، راح يكون شرحنا عن طريقة زيادة مشاهدات التيك توك. طبعا اصدقائي، الطريقة اللي راح اشرح لك اياها اليوم يعني طريقة جدا راقية، بكل دقيقة راح تقدر تزود 1000 مشاهدة للفيديو مالتك على التيك توك. كل اللي اريده منك تتابع وياي هذا الشرح للاخير وتطبق الخطوات بشكل صحيح، وراح توصلك المشاهدات. وطبعا الدليل داخل الفيديو، راح تشوف هسه شلون راح اطبق الطريقة اني وشلون وصلتني المشاهدات. فاصدقائي، تابع الفيديو للنهاية بدون ما تتخطى اي شيء. طبعا اصدقائي، بهاي الطريقة راح نستخدم موقع، رابط الموقع راح اخليه بالوصف اسفل الفيديو وراح انزله بقناتنا على التليجرام. اصدقائي، هاي قناتنا هنا على التليجرام، طبعا بيها هماتين عروض زيادة مشاهدات ولايكات ومتابعين، كل شيء متوفر هنا، وطرق الدفع هماتين كلها متوفرة سواء كنت بالعراق او خارج العراق. طبعا اصدقائي، هسه نتوجه على الشرح مال اليوم. طبعا قلت لكم الرابط راح ينزل هنا بالقناة وراح اخليه بالوصف اسفل الفيديو، واللي ما يعرف يوصل عن طريق القناة او عن طريق الوصف تقدر تروح على اي متصفح عندك بالجهاز، تجي مثلا هنا على الجوجل كروم، تجي بالصفحة الرئيسية مال البحث وتكتب هنا بالبحث ايفون تكنو وتنطي بحث، راح يطلع لك الموقع هذا اول واحد، تضغط عليه، تنتظر بين ما تنفتح عندك الصفحة الرئيسية للموقع، راح تطلع لك هالشكل، تلقى هنا الصورة المصغرة نفسها مال الفيديو. اذا دخلت ورا شهر او اكثر، لان احنا ننزل شروحات باستمرار، ما تلقى هنا باخر المشاركات. تجي على العدسة هاي مال البحث وتكتب العنوان وتنطي بحث هماتين، راح تطلع لك كل الشروحات اللي نزلناها على زيادة مشاهدات التيك توك. تلقى نفس الصورة المصغرة هماتين وتضغط على العنوان اللي تحت الصورة، راح يحولك النوب على صفحة ثانية. هاي الصفحة أصدقائي تنزل بيها للأخير، راح تلقى بالنهاية مكتوب لك هنا هذا قناة التليجرام، الرابط مالتها هنا، ومكتوب لك هنا للدخول إلى الموقع المستخدم بالشرح اضغط هنا. تضغط عليها هاي الكتابة اللي باللون الأزرق، طبعا مرات ما تجي وياك من أول مرة، اضغط عليها ضغطتين فراح يطلع لك النوب هذا عداد الثواني، تنتظر ذن ال 15 ثانية خلصا وبعدها ينطيك الرابط. إذا ما خليت لنا لايك للفيديو خلينا لايك واشترك بالقناة وفعل زر الجرس حتى يوصلك كل جديد. أصدقائي، هسه بعد ما خلص عندنا عداد الثواني يطلع لك هنا رابط الصفحة، تضغط على رابط الصفحة راح يحولك مباشرة على الموقع. مثل ما تشوفون أصدقائي، هذا الموقع يطلع عندك هالشكل، فإنه بتكتب الكلمة هاي هنا اللي موجودة قدامك. بعد ما تكتب الكلمة أصدقائي اللي ظاهرة قدامك تضغط على هاي علامة الصح، راح يحولك على الصفحة الرئيسية للموقع، راح تنفتح لك هاي الصفحة. هنا متوفر طبعا هواي خدمات، تقدر تختار الخدمة اللي تريدها، طبعا اكو بيهن يصير بيهن تحديث فما يشتغلن عندك مباشرة. فتنزل لجوا هنا تلقى هاي المشاهدات، تضغط عليها هنا راح يحولك على هاي الصفحة، يقول لك خلي لي الرابط مال الفيديو اللي تريد تزود له مشاهدات. فنروح هسه على التيك توك نجيب رابط الفيديو ونرجع لهنا على اصدقائي. مثل ما تشوفون هسه جينا على صفحتنا على التيك توك، نجي مثلا على هذا المقطع وركزوا بيه، ب 860 مشاهدة، ندخل عليه وننطي نسخ من هنا ونرجع على الموقع، نخلي لصق هنا ونضغط على كلمة search، تنتظر شوية راح يطلع لك هنا هذا عداد مثل ما تشوفون. طبعا هذا مرات يطلع لك دقيقة، مرات أكثر، مرات أقل. فهسه عندنا دقيقة هنا، ننتظر لازم هاي الدقيقة تخلص على مود نقدر ندز المشاهدات. فأصدقائي راح اختصر وياكم الفيديو بين ما تخلص هاي هنا الثواني وارجع لكم نكمل. أصدقائي هسه بقى 3 ثواني مثل ما تشوفون خلصن تقريبا، جاي يقول لك ready، بعدين تضغط على كلمة search مرة ثانية، راح تطلع لك هنا هاي عدد المشاهدات اللي موجودة عندك بالفيديو، تضغط عليها حتى يرسل لك النوم مشاهدات. مثل ما تشوفون يقول لك successfully، دزالك 1000 مشاهدة، يقول لك تقدر تعيد هاي العملية بعد دقيقتين ونص تقريبا. فأصدقائي تقدر تنتظر هاي الدقيقتين ونص وبعدين ترجع ترسل مشاهدات مرة ثانية، بكل مرة ترسل راح يرسل لك 1000 مشاهدة. أصدقائي نرجع على التيك توك هسه نشوف وصلت المشاهدات لو بعتها عندنا، طبعا مرات تاخذ وقت شوية حتى توصل. نجي هنا نحدث الصفحة، جاي تشوفون أصدقائي كان 860 صارن 2005 مثل ما تشوفون، يعني خلال ثواني وصلت أكثر من 1000 مشاهدة. هو قال لك رسل 1000 مشاهدة بس هو رسل لنا تقريبا 1200، ونحدث هسه نشوف إذا بعد إجت مشاهدات أو لا. لحد الآن على 2005. طبعا أصدقائي مثل ما شفتوا خلال كل دقيقتين تقدر ترسل 1000 مشاهدة، طبعا هو يرسل لك هماتين عدد أكثر مثل ما هسه شفتوه بهذا الفيديو. طبعا مثل ما شفتوا اصدقائي هذا الموقع جدا راقي وفعلا انه ينطيك المشاهدات، وان شاء الله شغله اللايكات هماتين والمتابعين بس تتفعل، راح ارجع اسوي لكم شرح مره ثانيه عليها فيديو ثاني. لهنا اصدقائي وصلنا لنهايه شرحنا لهذا اليوم، لا تنسون دعم المقطع باللايك والاشتراك، وانتظرونا بفيديوهات جديده ان شاء الله.